السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من مدينة السقر في ولاية تيارت بالجزائر نتكلم اليوم. نتكلم لكم على هذا اللي ما يسواش، هذا النغمة تاع صنصال، بوعلام صنصال اللي قبضوه في المطار تاع الجزائر ودخلوه الحبس ويستاهل الحبس. هذا السيد قال كاع الجزائر ما كاش، كاع الجزائر ما كاش، والتراب اللي رانا موجودين فيه للمروك. تخيلوا خبيث هنا وش راه يقول. ان شاء الله العدالة الجزائرية تعدل فيك الحق، ان شاء الله ترشى في الحبس، ربما يعدموك يا واحد الكلب. كيفاه الكلب خير منك، الكلب خير منك، الكلب خير منك يا ابو علام صلصال، نعجد الدراسة والمعدن تاع والديك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.